Introduction à la biologie cellulaire chapitre 1 partie 2 في الفيديو اللي سبق كنا درنا البارتي 1 هذه التتمه ديال الفيديو اللي سبق اللي ما شافش الفيديو يشوفوه باش يقدر يفهم معنا. في الفيديو اللي داز كنا درنا لا سوليل بروكاريوت ودابا غنديروا لا سوليل اوكاريوت. لا سوليل اوكاريوت لي سوليل الاوكاريوت او فغي هي واحد الخليه عندها واحد النواه حقيقيه سون جينيرالمون دو بلي غران تاي عندهم واحد لا تاي كبير افيك اون نويو بوردي دان ميمبران والنويو ديالهم كيحتوي على واحد الميمبران. لو نويو كونتيني بليزيور كروموزوم النويو فيه بزاف لي كروموزوم لي بلو سوفون. Le eucaryote continue aussi des membranes internes qui cloisonnent la cellule en délimitant des organettes كيحتويونا على واحد لي زورغانيت. لي زورغانيت هما العضيات بحال مثلا اباريل دو غولجي الكلوروبلاست ميتوكوندري هادو دي زورغانيت qui ont des fonctions biologiques spécialisées. كل عضو لديه وظيفة بيولوجية محددة داخل الخلية biologique spécialisée. Ce sont des cellules plus perfectionnées et on les rencontre chez les végétaux et les animaux. وهذه الخلايا المتواجدة عند النباتات والحيوانات. Comparaison entre la cellule végétale et la cellule animale. غنشوفو المقارنة ما بين cellule végétale و cellule animale. Les cellules des végétaux et des animaux sont الأوكاريوت. عندنا les cellules des végétaux و les animaux كاينين في الأوكاريوت يعني عندهم واحد النواة حقيقية. هذه خصكم تبقاو عاقلين عليها مزيان. très proche dans leur structure عندهم واحد الستركتير ما مختلفاش بزاف يعني كتشابه. عندنا شي حوايج اللي كيتشابهوا فيها وعندهم شي حوايج اللي كيختلفوا فيها. دابا غنشوفوا الاختلاف ما بين cellules animales et cellules végétales. Différence essentielle entre cellules animales et cellules végétales. Les cellules animales n'ont pas de broie pectocellulosique autour de leur membrane plasmique et vacuole et n'ont pas de chloroplaste. Ils possèdent des lysosomes, centrosomes et centrioles. يعني ان الخليه الحيوانيه ما عندهاش واحد البغوا بيكتوسيلولوزيك غياب البغوا بيكتوسيلولوزيك والفاكيول والكلوروبلاست وفيها لي زوزوم وسنتروزوم وسنتريول. هادشي اللي كيقدر يميز لنا الخليه الحيوانيه على الخليه النباتيه. نشرح لكم الصوره تقدروا تفهموا اكثر. عندنا لا سوليل فيجيتال و سوليل انيمال. السوليل فيجيتال السوليل انيمال. السوليل فيجيتال كتكون على شكل سداسي والسوليل انيمال كتكون هكا على شكل تقريبا دائري. المهم دابا غادي نشوفوا الاختلاف اللي كاين ما بين السوليل فيجيتال والسوليل انيمال ما بين الخليه النباتيه والخليه الحيوانيه. عندنا في السوليل فيجيتال عندها واحد البغوا بيكتوسيلولوجيك فيه واحد الجدار هيكالي كلوروبلاست والفاكيول بلاسموديزم. هادو وعندنا واحد لامويا هادو كاينين في السوليل فيجيتال وما كاينينش في السوليل انيمال. وبالنسبه عاوتاني للسوليل انيمال فيها واحد السنتريول والسنتروزوم والليزوزوم وعاود ما كاينينش في السوليل فيجيتال. هذا هو الاختلاف اللي كاين ما بين السوليل فيجيتال والسوليل انيمال. عاوتاني كاينين واحد النقاط مشتركه ما بين السوليل انيمال والسوليل الفيجيتال. كنلقاو الميمبران بلازميك عند السوليل انيمال والسوليل الفيجيتال والسيتوزول حتى هو عند السوليل انيمال والسوليل الفيجيتال. ميتوكوندري كذلك عند السوليل الانيمال والسوليل الفيجيتال. نويو عند السوليل الانيمال والسوليل الفيجيتال حيت بجوجهم هما راهم دي اوكاريوت عندهم نواه حقيقيه. عندنا واحد لونفولوب نيكليير عندهم بجوج بور نوكليير نيكليول كذلك نوية كروماتين الصبغين روتيكولوندوبلازميك غوغو داك الروتيكولوندوبلازميك الخشن اباريال دو غولجي ريبوزوم روتيكولوندوبلازميك ليس داك روتيكولوندوبلازميك الملس بروكسوزوم سكيلت فيلامونتو. هادو اشياء المشتركه ما بين السوليل الفيجيتال والسوليل الانيمال. كنلقاوهم عند السوليل الفيجيتال وكنلقاوهم عند السوليل انيمال. وبالنسبه للقد ديال في السوليل الفيجيتال والسوليل الانيمال راه كيكون كبير حيت هما راهم اوكاريوت عندهم واحد النواه حقيقيه عكس ديال البروكاريوت اللي كيكون السمك ديالهم صغير بزاف. D'abord, غنشوفوا les virus. Les virus sont des particules inanimées constituées par assemblage de macromolécules. Elles sont à la limite du monde vivant et inanimé. قالك الفيروسات هي عبارة عن واحد الجزيئات غير حية كتكون من تجميع ديال الجزيئات الكبيرة. Leur taille est plus petite que celle de bactéries. الحجم ديالها صغر من حجم ديال البكتيريا.
mais deux ont en commun certains propriétés ولكن كلهم عندهم واحد الخصائص معينة مشتركة. Les virus sont constitués par une enveloppe protéique différente de la membrane plasmique appelée le capside. كتكون الفيروسات من غلاف بروتيني كيختلف عن غشاء البلازما اللي كنسموه بالكابسيد. Qui contient le matériel génétique, celui-ci est soit un molécule de l'ADN soit un molécule de l'ARN. كتحتوي على المادة الوراثية soit ADN soit ARN. Chez certains virus comme le VIH, virus de l'immunodéficience IM, responsable du sida. في بعض الفيروسات بحال فيروسات نقص المناعة البشرية المسؤول على السيدا أو ما يسمى بالإيدز. هنا غيتسالى الفيديو ديالنا، نتلاقاو في فيديو جديد اللي غادي نهضروا فيه على الخليه من الداخل. دابا درنا فقط على الخليه من برا، دابا غنهضروا على الخليه من الداخل. واول حاجه غادي نهضروا عليها هي لا ميمبران بلازميك.